عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة في فيديو gaming جديد في الجزء الثاني من سلسلة Free Fire. اللي يحب يكتشف معنا كل سوا باش نربحوا ولا نخسروا يتبعنا. بسم الله الرحمن الرحيم، بدينا الطرح وهانا في الطيارة. يا سيدي الكهف بطلهم الوحش باش يقوم يدقدق فيها على بقرة أبيها. اللحظة الحاسمة، جاهم الوحش. 3, 2, 1. Yes bro، أسطورة وصل. أنا صاحبي ماشيين للجراج، شوفوا كرهبة هكا نمشيو نكسروها كالعادة، ما تعرفوني الولاد عندي مشكلة أنا والكراهب، لطف ربي. هيا وقينا واحد خلينا نستفتحوا بيه الصباح. شو مسرح قعتو ويضرب زيادة في بالوش هو مع شكون جاء، عمر كان بيزة معاه. اها قطع. هاني باش نشارجيلو شوية سلاح وتو نقولك فيه، ماني كي نحط واحد في راسي انا تو تشوف. يا ولدي شادو شادو ما عنده وين يمشي الليلة يا ولدي. ما شو الوحيد انا خرجت منه ودخل منه. هاني جيتك يا ولد منجيل الا ما ننقبك هالعشية. اجري هنا اجري هنا. نريد نفذلكم ما نشجعوش بالطبيعة الكلام الخايب. ياو تشان شين سيمبا. من هرب الهم ذا. لحظة واحدة خلينا نرجع الكرهبة نهزها وتنوريك فيهم واحد واحد. يودي ماني قتلت باش نقوم نهرس فيها على بقرة أبيها. شو ماخر؟ شفت صاحبي الذكياء غير ما نقعد انا هابط طالع من الكرهبة ندخل فيهم الكل على بقرة ابيها بالكرهبة ونربح، فهمتها؟ اللعبة خبيثة الساعة. Normal كرهبة تفتفتت كالعادة، معناها حاجة normal معناها. ما نفذلكش، ديما طول ديما طول. اجل هنا تضرب يا ولد الحرام ما جنان. والله سخفتني مسكينة، كليت واحدة على جنبها شانجي. ها ها ها. اوه تفرخ، تحبوش الراجل. جبل النحلي. قوة الطيران الساحق. شنو هالمرمى ذي؟ خنشوف يطلعوش كلهم ملمومين غاديكا زيادة وانا ندور ونفركس وتاعب. يا جماعة راهم يرميهم الفوق والفوق، راهم مش مسطوحات. النجوم ظالي تلعب معانا، الشمس قاعدة تضرب بالكرتوش ولا شنو؟ تضرب نعم بوك. اجل هنا، اجل تي وين هرب؟ اجل هنا ماركو تعوضني. بكري وانا نسمع صوت الكرتوش مسكين على الحجرة تحسهم ركحوا فيه بالشليبق. اج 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 متعدية موت يا فرخة، تحبوش الراجل متعدية كيكة للسلام لحد شيء. Double kill. شو متخبي في بالي وين اسم الراي انا. Triple kill. قابلك صاحبي نعرف نقمر من بين الحيوط نضرب صاحبي يعني. نمشوا ندوروا شوي نعملوا محواسة وزيدوا نفركسوا على هموم هذوما. كهو اللي يعجبك فيا انا عادل، هاو موتور يلزم تكسير الكراب، تعرف شنو نقوم نكسر في الموتورات صاحبي. قالوا فيا الولاد عاد حتى على الموتور نجري. ماله 5 سنين خبرة تاع نطرة صاحبي بالموتور، هز الشركة وقطع ستوش وقطع تليفون وقطع ساك وقطع. نسمع في صوت كرتوش خلينا نقطع. جبل بوقرنين على جنب هابط. ليه ليه الزون عاملة ما عادش نعاودها. يا للولاد بعد مشي ديم 65 سنة وسنة بحث معمل يغرد. أوه. يا ربي مش خليته من غاديك الزون، اش بيجيني من هنا؟ ليه عندهم مشكلة معايا جماعة فري فاير؟ ليه ليه كمالي كوز دار فيه مستقصدني. ليه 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 مش خليه من غاديك يجيني من ليه محصور من كل شيء هكا نولي راه. ليه ليه لا لا نحفروا لبعضنا حتى في اللعب يا صاحبي. ما تعوذني ما يحبوش الراجل. تو نتقلب جدقي يعني نولي لهم الجدقي راهو نتحول راهو عادي ياسر. ورجولي خايف الولاد لان نزيد نمشي شوية أخرى نلقى زون أخرى تحصر فيا صاحبي. الولاد قالك فما لهنا عرس راهو. مثال صاحبي نفرحوا لهم نزمروا لهم وكل شيء، نفرحوا باللاعبين صاحبي ذاك السبل نحن التوانس. الولاد ما تحسونيش هبلت شوي وحدي في الكياس ونزمر. قوة الطيران الزرزور، قوة الطائر الأقلق. قلتلكمش وليت قداشني عادل، كيف الموتور كيف الكرهبة كلها على بعضها صاحبي نرحي فيها. ولي لي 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 الزوار نا نا الشجرة نابوت تي بعدي من قدامي تي نا. واحد ولا حاط يده على قلبه يمشيش يجي يدور من هنا يلقى زون، يدور من هنا يلقى زون، لقيت زون مرة أخرى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مش كيف الرافي واحد هكا يظهر لي يا اش فيش يطلع آخر واحد زاده. يا جماعة دير والديك موت فرخ أو قابر أخرى. خان 7 أرواح صاحبي. على كل حال ما طلعش هو الاخر. شو يجري الهم؟ منيرة تسلفيني فلوس. يا ربا ما يجي لهنا يموت يا فرخ. Dominating. مالا جماعة نحن تي قناص يعتولي في الحومة يا معلم. شنو الكرتوش هذي الكل؟ الحرب العالمية الثالثة كالعادة zone. فهمتش انا ليش نفهمها، مستقصديني ولا زهري ولا شنو هذا؟ يظهر لي شدوا واحد وقتلوا فيه في طريحة. يظهر لي قاعدين شلطوا فيه ببرة. هم صاير ركبوا في كرهبتهم وقطعوا. الزون جايتنا. ظهر لي ضربوه بيد مهريس. شو هالزون المحنونة ذي التبافية؟ يا اخي شنو نحب نعرف شنو مشكلته، شنو مشكلتهم؟ منين تلفت نلقى zone انا في حياتي، غير باش نمشي طاولة التواليت نلقى zone تستنى فيا. حتى في فري فاير قاصديني، عرفتوا شكون اللي قاصدني ذاك وقالهم يعملوا كيكا كترامب الحمد لله يا ربي، الحمد لله ارتحت من ال zone، الحمد لله ربحنا. ما تنسوش تحطوا ال like والاشتراك وتقولوا لي في التعليق شنو اللعبة اللي نلعبوها الجاية. انستو.